اي واحد من دول ينفع نقول عليه فورمه، مفيش فورمه هنا احسن من التانيه، كل واحد هنا ليه مميزات عن التاني. جسم حضرتك بيتشكل على حسب حضرتك عايز ايه، وكل واحد من دول فورمه في تخصصه. عندك البادي بيلدينج، حجم عضلي كبير، سيمتريه، لاتس عريضه، وسط صغير، عضلات بطن بارزه، تناسق عالي، رجلين ناشفه. بس هل لازم يكون اسرع واحد فيهم؟ هل لازم يكون اعلى واحد في الجامب؟ هو عايز جسمه يبقى حلو بالشكل ده بس فقط. هل ده عيب؟ اطلاقا. اتنين، الاسترنس، ضخم ولكن توزيع الكتله عنده مش زي البادي بيلدينج، زي بتوع الباور ليفتنج مثلا او السترونج مان. الناس دي ما بيفرقش معاها حاجه خالص غير حاجه واحده بس، البار ده مش راجل عليا، البار ده لازم يطلع. انما كشكله هو ما بيفرقلوش. ليه؟ لانه مش بيتمرن عشان الكتف يبقى مدور، مش بيتمرن عشان اللاتس تبقى عريضه، الوسط يصغر. هو اهم حاجه عنده حاجه واحده بس، البار لازم هيطلع، فتركيزه كله على القوه. 3، الاسليتيك، هنا العضلات دي بتتمرن عشان تعمل وظيفه معينه. انا عايزك تبقى تبص على السبرينتر، عايزك تبقى تبص على الرجبي بلاير، عايزك تبص على الامريكان فوتبول بلاير. الناس دول بيتمرنوا علشان يحققوا هدف معين او وظيفه معينه، فجسمهم بيتشكل على حسب الوظيفه اللي هم عايزينها. يعني يجري اسرع، ينط اعلى، يغير اتجاه بسرعه في اتجاه معين، يطلع فرصه اكبر في اتجاه معين. وهنا الجسم بيختلف على حسب الاداء. 4، الانديورنس. لا حبيبي، ده ما عندوش السل، ده ممكن يعدي عليك في التراك 8 مرات وانت لسه نايم على الجنب بتلهس مش عارف تكمل اللفه الاولى. انا عايزك تبص لك بس على عداء الماراثون، هو تركيزه كله على ان يبقى وزنه خفيف، كفاءته القلبيه عاليه، قدرته الهوائيه عاليه جدا، قدرته على التحمل اضعاف مضاعفه. هو مش محتاج ان هو يزود 15 كيلو عضل عشان يحتاجوا منه اكسجين ومجهود اعلى يضايقوه في المهاره او في اللعبه اللي هو بيلعبها، فهتلاقي فورمته جامده في مجاله. نيجي عند اخر واحد بقى، وده اللي انا بقول عليه البابا او الهايبريد. الهايبريد ده ماهوش سبيشاليست، يعني مش متخصص في البادي بيلدينج، مش متخصص في الاسترنس، مش متخصص في التحمل. هو ماشي بمبدأ جنراليست نوت سبيشاليست، بمعنى ممكن تلاقيه يجري 10 كيلو متر ماراثون ويرجع يجري سبرنتايه مثلا 100 متر ولا 200 متر، يقوم داخل الجيم متمرن سكوات بوزن تقيل، تلاقيه مره واحده بيتنطط وبيلعب كاليستينكس والدنيا جامده معاه، يقلع التيشيرت تلاقي جسمه زي ما انت شايف. ده الهايبريد، بيقسم الاحتياجات بتاعته 30 20 30 40 زي على حسب هو عايز يبقى مركز على ايه بالظبط. فكل واحد هنا له هدفه، ما ينفعش تحكم نظريا على اللي قدامك انه فورمه او لا من شكل جسمه فقط، يبقى انت لسه عايش من 12 سنه فاتوا كده. فكل واحد من دول عنده هدف، ولو عايزني اساعدك انك تحقق هدفك ما تنساش تدخل على سموفيت.com وتسيبني اساعدك.